بكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين قال حدثنا محمد بن اشعث قال حدثنا محمد بن الفضيل عن ابي سرعه عن ابي قاطع رضي الله عنه سبحاناللہ و بحمده سبحاناللہ عزیز و بحمده صلی اللہ قال اللہ تعالی في كلام المجید والفرمار المجید ما آتاكم الرسول ففزوه وما نماكم عنه حدده وفي آیات الأخرى ان الصلاة انها عن فحشائر والمکر من قول حدثنا احمد ناشقابی قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم من سلم المسلمون من رسانه ويا قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في بارك الله لنا ولكم من قرآن العزيز ونفعنا وإياكم بذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم بر فاذكروني أذكركم واشكروني